Bienvenue dans votre chaîne Univers Mathématique. Dans cette vidéo, on va voir la correction de l'exercice suivant. En cas de l'exercice, on a le produit scalaire niveau premier bac. Dans le plan muni d'un repère orthonormé O et J, on considère les 4 points. A de coordonnées 4-3, B كذلك 2-5, C 0,1, oméga 2-1. Et on considère oméga. Oméga, c'est un ensemble de points. Donc voilà l'ensemble des points M qui vérifie le produit scalaire. Produit scalaire AMCM égale à A0. Donc la première question, on veut montrer que l'oméga, l'ensemble des points, c'est le cercle de centre oméga, et de rayon de racine de 2. Bien. Donc la méthode الأولى اللي نقدروا نفكروا نديروها هي نجيو نخدمو بهاد لو برودوي سكالير. هاهي AM fois CM égale à 0. نصايبو لو فيكتور AM نصايبو له الإحداثيات ديالو، نصايبو لو فيكتور CM نديرو ليه تا هما لي كوردوني ديالو، ونديرو لو برودوي سكالير ويخرج لنا غتخرج لنا ليكواسيون. ملي غتخرج لنا ليكواسيون من بعد غادي نحاولو نكتبوها على شكل x moins a au carré plus y moins b au carré égale c égale r carré. ولكن المشكل هو انه السؤال الثاني هو اللي كيطلب منا نعطيو ليكواسيون كارتيزيان. دونك بيسكو السؤال الثاني كيتكلم على ليكواسيون كارتيزيان، معناه ان ما يمكنش نصايبها في الاولى ونعاود نخرجها في الثانيه. اذا هنا غادي نخدمو بون اوتر ميثود. دونك اوميغا سي كوا؟ اوميغا هو هاد لونسومبل دي بوين ام اللي كيفيريفيو هاد لو برودوي سكالير. دونك غنبداو ام دو كوردوني اكس y appartient à اوميغا si et seulement si هاد لو برودوي سكالير ايغال ا 0. حنا كنعرفوا بانه ملي كنتكلموا على هاد لو برودوي سكالير ايغال ا 0 ça veut dire que هاد les deux vecteurs AM et CM sont orthogonaux. Orthogonaux, ça veut dire que la droite AM elle est perpendiculaire à la droite CM. حنا خدامين في لو بلان. Ça veut dire que le triangle AMC est un triangle rectangle. Puisque c'est un triangle rectangle, نعرفوا ملي كيكون مثلث قائم الزاوية كيكون محاط بدائرة قطرها بيان سور ليبوتينوس. دونك ليبوتينوس في هذه الحالة بيسكو هنا سي ام دونك ا سي. إذا في هذه الحالة غادي نقولوا بأنه أوميغا سي كوا؟ سي لو سيركل دو ديامتر ا سي. يعني أوميغا هو الدائرة التي قطرها ا سي. ونا ديما نردو البال أن ملي كيعطيونا هاد ا ام بي ام égal à 0, l'ensemble des points M هو le cercle C de diamètre AB. واخا يقلبوا لنا هادو M A M B كتبقى ديما cercle de diamètre AB. Donc M appartient à oméga si seulement si le produit scalaire égal à 0, si seulement si oméga هو le cercle de diamètre AB. Donc إلا كان le cercle هو de diamètre AB، هذا هو الديامتر ديالو، de diamètre AC pardon، diamètre AC. Donc شنو هو le centre؟ le centre هو le milieu ديال هاد الوتر، بالإضافة le rayon هو la distance AC divisé par 2. Donc هنا oméga هو le cercle de centre H، le milieu du segment AC، حيت AC هو le diamètre ديال le cercle، donc غناخدو le milieu ديالو، و le rayon غيكون هو la distance AC اللي هو الdiamètre divisé par 2، la moitié. le rayon هو la moitié ديال le diamètre. Donc d'abord شنو غنديرو؟ غنمشيو نبحثو على لو ميليو ديال لو سيغمون ا سي. بور سولا غادي نبداو ب ا اس سي. هما ا اس سي خديناهم من المعطيات ا اس سي. دونك كنعرفو باش نحددو لي ميليو ديال دو بوين كنجمعو لي زابسيس، كنديرو لا موين ديال لي زابسيس، يعني كنجمعو لي زابسيس وكنقسمو على جوج. دونك غناخدو 4 بلس 0 سور 2 غتعطينا 4 سور 2 اللي هي 2. وهاد 2 شنو غتمثل ليا؟ غتمثل ليا لو ميليو ديال هاد 2. اولا ملي غنلاحظها بانها هي هادي، هي كاينه في الاوميغا، حيت السؤال اش كيقول؟ اوميغا لو سيركل دو سونتر اوميغا. دونك 2 اي 2 سي كوا؟ سي اكس اوميغا. نمشي دابا الموان 3 بلس 1 غتعطيني موان 2 سور 2 اللي هي موان 1. و موان 1 شنو هو؟ سي لوردوني ديال اوميغا. دونك ها هي لوردوني ديال اوميغا، دونك سي y اوميغا. اذا فاش جيت ندير لو ميليو ديال لو سيغمون ا سي اشنو خرج ليا؟ خرج ليا x اوميغا y اوميغا. ça veut dire que le milieu de AC هو اوميغا.
من بعد غنمشيو دابا نصايبو لا ديستونس AC sur 2. pour cela غادي نصايبو الوغ هنا اوميغا هو لو ميليو دو AC. هنا غادي ناخدو AC le vecteur ثم نديرو لا نورم ديالو. pour le vecteur AC غناخدو 0 moins 4 هي moins 4 et l'autre 1 moins 3 هي 4. donc le vecteur AC les coordonnées ديالو moins 4 4. من بعد غنديرو لا نورم هي غنديرو لا راسين ديال هاد l'abscisse au carré plus l'ordonnée au carré هي racine de 16 plus 16 هي racine de 32. إلا درنا السامبليفيكاسيون ديال جذر 32 غيعطينا 4 جذر 2. مزيان. من بعد شنو غنديرو؟ غادي نديرو AC sur 2 اللي هو كنقلبو عليه. AC sur 2 هو 4 جذر 2 على 2 ولا اختزلنا بجوج تعطينا 2 جذر 2. إذا في هاد الحالة شنو لاحظنا؟ أن أوميغا هو لو سيركل دو سونتر لو ميليو du segment AC. ولقينا أن أوميغا هو le milieu du segment AC. وقلنا أن de rayon AC sur 2 ولقينا AC sur 2 هي de racine de 2. par suite le cercle oméga C c'est le cercle de centre oméga et de rayon de racine de 2. ندوزو للسؤال تاني. donner l'équation cartésienne du cercle C. دابا إلا بغيت l'équation عندي دو ميثود. سوا غادي نخدم بهذا التعبير اللي أمامي سوا نخدم الفكرة أن أوميغا هي لو سيركل دو سونتر أوميغا et de rayon de racine de 2. donc أوميغا قلنا هو l'ensemble des points M qui vérifie le produit scalaire. donc في هذه الحالة غادي ناخد le vecteur AM وغنضربوه في le vecteur CM comme produit scalaire. donc M un élément de أوميغا si seulement si AM fois CM égale à 0. donc هنا غنصايبو les deux vecteurs AM et CM. AM هي X moins 4 y moins 3 هي plus 3. donc هذا c'est le vecteur AM. pour CM غنديرو M moins 0 et y moins 1 هو هذا. donc maintenant غناخدو هاد les deux vecteurs غندير لهم le produit scalaire. donc غادي نضرب l'abscisse fois l'abscisse plus l'ordonnée fois l'ordonnée ومن بعد غنديفلوبي. donc هنا غيعطيني x carré moins 4x هذا pour les x. وهنا غيعطيني y carré moins y plus 3y moins 3 égale à 0. ومن بعد غنرتب x carré plus y carré moins 4x. هنا غادي نجمع هادو غيعطيوني 2y moins 3 égale à 0. donc انا لقيت l'équation cartésien ديال لو سيركل سي باستعمال لو برودوي سكالير اللي عطاوني في الديبي. هذه وحده. ممكن الان نستعمل حتى لا ميثود الاخرى ماشي ضروري نعاودها ولكن نقدر نستعمل ان اوميغا هو لو سيركل دو سونتر اوميغا اي دو غيون. حنا كنعرفوا الا عندنا ان سيركل عنده لو سونتر وعنده لو غيون فسي تري سامبل. اش كنديروا؟ نحاولوا نخدموا بلا فورمول ديال اكس موان ا لو تو او كاري بلس y موان بي او كاري ايكال ار كاري. دونك الا خدينا ام ابارتيان ا اوميغا سي سولومون سي. هنا هادي منين جات من اكس موان ا لو تو او كاري. هادي لا ديفينيسيون ديال l'équation ديال le cercle de centre اوميغا AB. هو AB هادو هما الاحداثيات ديال اوميغا وهذا لو غيون. دونك x moins 2 لان هي عندنا 2 x moins 1 غتولي x plus 1 2 racine de 2 هو لو غيون. ومن بعد غنديفلوبي هادي غنديفلوبيها غتعطيني x carré moins 4x plus 4. هادي غنديفلوبيها تعطينا y carré plus 2y plus 1 وهادي الا حسبتها تعطيني 2 carré racine de 2 carré اللي هي 4 fois 2 اللي هي 8. دونك في هاد الحالة غيخرج ليا هاد لو ريزولطا. ومن بعد غادي نبسط x carré plus y carré moins 4x plus 2y. هنا plus 4 plus 1 هي 5 ناقص 8 هي ناقص 3. إذا في هاد الحالة غتعطيني x أس 2 زائد y أس 2 ناقص 4x زائد 2y ناقص 3 كتساوي 0. وكتلاحظوا خرجت ليا نفس ليكواسيون كارتيزيان سواء استعملت لو برودوي سكالير اللي تعطاني في الديبي او استعملت الفكره ان اوميغا هو لو سيركل دو سونتر اوميغا اي دو غايون دو راسين دو 2. Troisièmement, بغينا نكالكوليو لو برودوي سكالير ا اوميغا ا بي اي ديدوير كو لا دروات ا بي اي طونجونت او سيركل اوميغا. في الاول نحسبوا هذا. باش نحسبوا ا اوميغا ا بي شنو غنديروا في الاول؟ غادي نحاولوا نحدوا احداثيات ا اوميغا. ا اوميغا يعني غناخذ 2 moins 4 هي moins 2 et moins 1 moins 3 هي 2. هي هادي. وغنصايبوا لو فيكتور AB. AB غناخذوا 2 moins 4 هي moins 2 و moins 5 moins 3 غتعطيني moins 2 moins 2. دابا غندير لو برودوي سكالير ديال لي دو فيكتور. في لو برودوي سكالير تنضرب
l'abscisse في l'abscisse بلس l'ordonnée فوا l'ordonnée، يعني الأوصل في الأوصل زائد الأرتو في الأرتو، غتعطيني 4 ناقص 4، 4 زائد ناقص 4 ولا 4 ناقص 4 هي 0. بيان دونك أنا حسبتو. ديدويغ استنتاج من السؤال السابق أن لا دروات أ بي إي طونجونت أو سيركل أوميغا. أنا غنديرو واحد الشكل باش نفهمو. إلا خدينا لو سيركل أوميغا، سابقا عرفنا أنه دو سونتر أوميغا إي دو غايون دو غاسين دو دو، هادي وحدة. وعرفنا كذلك بأن هنا باش نعرفو الفكرة أن لا دروات أ بي إلي طونجونت أو سيركل أوميغا. ما عرفناش واش هي إلي طونجونت في الأ ولا في بي ولا في أن أوتخ بوان. دونك هنا غنديرو لو شيما ولا لا فيغور. حنا عرفنا دابغي هاد لو برودوي سكالير أن هاد لو سيركل إلي دو ديامتر أ سي. اش كتعني هادي؟ أن أ سي ان بوان كي أبارتيان أ أوميغا et aussi il appartient à AB. إلا خدينا لا دروات دي كوم سؤال بغينا قلنا بين أن لا دروات AB إلي طونجونت لو سيركل أوميغا. حنا رسمناها طونجونت، ملي كتكون اون دروات طونجونت نورمالمون كنقولو بأنها كتقطع الدائرة في نقطة وحدة اللي هي أ، ولكن حنا تقدر تكون هاد لا دروات ها هي عندها واحد النقطة مشتركة أ ولكن هي دايرة بحال هكا، دونك هي ني با طونجونت. إذا أنا غير رسمتها باش نوضح. إذا هي طونجونت كنقولو اون دروات إلي طونجونت لا دروات أ بي إلي طونجونت au cercle oméga في le point A. ça veut dire que la droite AB elle est perpendiculaire à oméga A. دونك هنا اللي غنخدمو عليه هو التعامد ديالهم مزيان. اذا في هذه الحاله شنو غنلاحظوا؟ ان A c'est un point qui appartient à la droite AB et aussi à oméga، يعني واحد النقطه مشتركه بيناتهم او وحده. و دابخي لو برودوي سكالير اللي حسبناه سابقا، ها هو حسبناه شحال خرجنا زيرو. ça veut dire que les deux vecteurs sont orthogonaux، يعني متعامدين. les droites sont perpendiculaires et on a AB perpendiculaire à oméga. donc بحال نقولوا ان لا droite AB il coupe le cercle oméga au point A اللي هو كوما هو، et la droite AB elle est perpendiculaire à oméga. وهاد A oméga شنو هي لا droite اللي كتباسي من دو بوين مهمين هما لو سونتر ديال لو سيركل و لو بوين دانترسيكسيون اللي هضرنا عليه. دونك الا كان هاد لو سيركل وهاد لا دروات عندهم ان بوين كومان اللي هو لو بوين كومان ا، و ا بي بيربونديكولير ا اوميغا، الوغ لا دروات ا بي اي طونجونت او سيركل اوميغا. هنا بطبيعه الحال ما اعتمدناش على ليكواسيون لان ما عندناش ليكواسيون دو ا بي، ما عندناش كذلك باش نخدموا لا ديستونس وباش نعرفوا واش هو طونجونت ولا ني با طونجونت. رابعا ديتيرميني اون ايكواسيون كارتيزيان ديال دو دروات دلتا 1 اي دلتا 2 طونجونت ا اوميغا. نزيدو الفكره اي بيربونديكولير على دروات ا بي. انا غندير واحد لا فيغور باش نشرح. دونك الا خديت لو سيركل سي اوميغا دو سونتر اوميغا اي دو غايون دو راسين دو 2 الى دروات ا بي اللي قلنا سابقا بانها طونجونت لو سيركل اوميغا. دونك حنا بغينا نقلبوا على اون ايكواسيون كارتيزيان ديال دو دروات، يعني راهما بحال قالنا انهم اللي كاينين اللي كيحقوا لنا انهم طونجونت لو سيركل اوميغا و بيربونديكولير ا بي. دونك انا غنبدا الفكره ديال بيربونديكولير، غناخذ واحد لا دروات دلتا اللي هي متعامده مع ا بي كيلكونك. هنا il y a plusieurs droites qui sont perpendiculaires à la droite AB، منهم اللي ما كيقطعوش الدائره، منهم اللي كيقطعوا الدائره في نقطتين، منهم اللي كيكونوا مماثل الدائره. شحال من مستقيم مماس؟ ها هما جوج، كاينه واحد جوج، هما اللي غنقلبوا عليهم، هما دلتا 1 و دلتا 2. ولكن دابا غنبداو هاد الدلتا هادي باش نتكلم على المماس خصني نتكلم على لا ديستونس اونتر اوميغا اي دلتا، ولكن هاد الدلتا ما عنديش ايكواسيون ديالها. دونك غادي نحاول نقلب عليها بواحد الطريقه. دلتا الي بيربونديكولير على دروات ا بي. كنعرفوا ان الا بغيت نحدد اون ايكواسيون كارتيزيان دون دروات كيخصني ان بوين اي ان فيكتور نورمال. لو بوين ما عنديش حيت انا لا دروات دلتا الي واحد لا دروات كيلكونك نقدر في اي لحظه ارسمها، ولكن عندي واحد لو فيكتور كتلاحظوه هو لو فيكتور ا بي حيت لا دروات ا بي بيربونديكولير دلتا. دونك لو فيكتور ا بي سي ان فيكتور نورمال à la droite دلتا، نورمال على droite دلتا متجهة منظمية على المستقيم دلتا. وهاد ا بي لي كوردوني ديالو شنو هما؟ ا بي 2 موان 4 هي موان 2 و موان 5 موان 3 هي موان 2.
Donc le vecteur moins 2 AB de vecteur moins 2 est un vecteur normal à la droite D. Puisque c'est un vecteur normal à la droite D, alors نقدر نكتب دابا حنا عارفين بأن ملي كيكون n de coordonnées AB normal واحد la droite, l'équation cartésienne كتبدا AX plus BY plus C égale à 0. Donc انا بالنسبه ليا عندي moins 2 donc delta l'équation cartésienne ديالها هي moins 2x moins 2y plus c égale à 0. donc فين بقى المشكل؟ بقى المشكل في c. هاد c هي اللي غتساعدنا دابا باش نقلبوا على لي زيكواسيون ديال لي دو دروات دلتا 1 et دلتا 2. donc دابا خدمنا بفكره ان لا دروات لي بيربونديكولير على دروات AB. دابا غادي نمشيو نشوفوا لو كا ديال انهم خصهم يكونوا طونجونت. ما معنى اون دروات طونجونت ا ان سيركل؟ سا فو دير كو هما هادو كتلاحظوا فاش كانت اون دروات كيلكون قلنا كاين عندنا عده مستقيمات، منهم اللي ما كيقطعوش الدائره منهم اللي كيقطعوا الدائره، ولكن دو طونجونت كاينين جوج باش يكونوا بيربونديكولار و طونجونت كاينين جوج هما هادو دلتا 1 باغ اكزومبل اي دلتا 2. اذا في هذه الحاله غنخدموا بلا ديستونس. لا ديستونس اونتر اوميغا اي دلتا هي هنا باش نديروا لا ديستونس كنديروا لا فالور ابسولي في الاول كنقسموه هنا على واحد لا راسين الفالور ابسولي الفوق كنديروا ليكواسيون ديال لا دروات ولكن تنبدلوا الاكس والاي بلي كوردوني ديال اوميغا بحال قلتي هنا غنديروا موان 2 فوا وغادي نديروا 2 لانها ليكواسيون ديال اوميغا هما هادو 2 موان 1 نضرب 2 موان 2 فوا 1 بلس سي. لتحت شنو كندير؟ كناخذ الفيكتور لا نورم ديال الفيكتور نورمال هذه اللي خدمت بها موان 2 يعني موان 2 كاري بلس موان 2 كاري. دونك هي هذه اللي تعطينا بحال هكا مزيان. موان 2 فوا 2 موان 2 فوا موان 1 كنظن قبيله نسيت درت 1 بلس سي على هذا. دابا غنحسبوه هنا تعطينا موان 4 هنا تعطينا بلس 2 موان 4 بلس 2 هنا تعطينا 4 بلس 4 دونك تعطينا لا فالور ابسولو دو موان 4 بلس 2 بلس سي سور لا راسين دو 4 بلس 4. هنا غتبقى لنا موان 2 بلس سي ونقدر نكتبها هي موان 2 بلس سي ونقدر نكتبها سي موان 2 الا بغيت وهذه راسين دو 8 انا كتبتها سي موان 2. دابا صافي درت لا سامبليفيكاسيون ديال هاد لا ديستونس. دابا غادي نرجع لفكرة ما معنى لا دروات لي طونجونت او سيركل. ça veut dire que la distance entre le centre du cercle et la droite elle est égale au rayon و le rayon هنا هو 2 racine de 2. donc غنجي نكتب la distance delta est tangente à oméga si seulement si le résultat ديال la distance اللي خرجت ليا est égal 2 racine de 2. ومن خلال هاد ليكواسيون غادي نقلب على قيمة سي. شحال من قيمة سي غنلقى؟ غادي نلقى جوج القيم باش وحده نعطيوها لدلتا 1 وحده نعطيوها لدلتا 2. دونك دابا غادي ندوز لو برودوي اون كخوا غنضرب هذا ونضرب هذا. دونك فاش غنضرب هاد الجوج غيعطيوني 2 غاسين دو 2 فوا غاسين دو 8 هي 2 غاسين دو 16 جذر 16 هي 4 جوج في 4 هي 8. دونك لو برودوي 8. دونك غتخرج لنا لا فالور ابسولو دو سي موان 2 ايكال 8. دونك حنا كنعرفوا ان لا فالور ابسولو دو اكس ايكال ان réel qui est positif. ça veut dire que x égale à a ou x égale à moins a. donc في هذه الحالة c moins 2 soit égale à 8 ou bien c moins 2 égale à moins 8. إما غتكون 8 ou bien ناقص 8. donc خرج لنا deux équations, deux solutions. donc c moins 2 égale à 8 ça veut dire que c égale à 8 plus 2 ça veut dire que c égale à 10. والأخرى c égale à moins 8 moins 2 غنجيبها الجهة الأخرى غتولي c égale à moins 6. دونك شحال من سي لقيت؟ جوج. اذا هاد السي غنعطيها لا دروات باغ اكزومبل دلتا 1 وهاد السي غنعطيها لا دروات دلتا 2 ولا الانفيرسيهم. الاساس هو قلبت على ليكواسيون كارتيزيان ديال دو دروات اللي هما بيربونديكولار على دروات ا بي و طونجونت لو سيركل اوميغا. دونك دلتا 1 هي ليكواسيون ديال دلتا 1 هي موان 2 اكس موان 2 زيكريك هي موان 2 اكس موان 2 زيكريك بلس سي والسي غنعوضها بالديس لا فالور الاولى اللي لقيتها ليكواسيون ديال لا دروات الاولى و لا دروات الثانيه دلتا 2 هي موان 2 اكس موان 2 زيكريك موان 6 ايكال à 0. Cinquièmement, soit de la droite définie par l'équation cartésienne x plus y plus m au carré égale à 0. m un réel, un paramètre réel. On a déterminer l'ensemble des nombres réels m, sachant que la droite d coupe le cercle oméga en deux points distincts. Donc on a عطاونا واحد la droite هي فيها واحد لو بارامتر غيال ام هي ام كاري مكتوبه هنا
وبغينا نقلبوا على هاد لي فالور دو ام، علما ان لا دروات دي كوب لو سيركل اون دو بوين. ملي كنقولوا اون دروات كوب لو سيركل اون دو بوين، هنا كتجينا بالنا الفكره ديال لا ديستونس بين المركز ديال الدائره ولا دروات دي خصها تكون اصغر قطعا من الشعاع. مزيان. اذا دابا في الاول اش غنديرو؟ غادي نبداو بلا فيغور باش نوضحو مزيان. اوميغا هو لو سيركل دو سونتر اوميغا اي دو غايون دو غاسين دو 2. غناخدو لا دروات دي اللي كتقطع لنا لا دروات دي اللي عندها هاد ليكواسيون كتقطع لنا لو سيركل في دو بوين، هما لو بروميير بوين اي لو دوزيام بوين، وليكواسيون ديالها هي هادي. دونك انا دابا باش نهضر على الفكره ديال ان لا دروات دي كوب لو سيركل اون دو بوين، ça veut dire غنتكلموا بلا ديستونس، وخصنا نحسبوا لا ديستونس بين اوميغا ولا دروات دي. ها هي لا ديستونس بين اوميغا ولا دروات دي، وخصنا نلقاو ان هاد لا ديستونس صغر من 2 غاسين دو. غنقلبوا على القيم باش تكون صغر من 2 غاسين دو 2. مزيان. اذا الاوميغا عندنا ها هو 2 غاسين 2 موان 1، دي ها هو ليكواسيون ديالو ها هو. دونك جو بو كالكولي ميتنون لا ديستونس entre اوميغا اي دي. بنفس الطريقه اش قلنا كنديرو، كناخدو لا فالور ابسولي وكناخدو هاد ليكواسيون وكنعوضو اكس و ايغريك بلي كوردوني ديال اوميغا. صديق هنا غندير 2 موان 1، دونك غندير 2 بلس موان 1 بلس ام كاري، وكنقسمو على لا نورم ديال هاد ليكواسيون ديال لا دروات. كاين هنا 1 وهنا 1 او كاري بلس 1 او كاري. دونك في هاد الحاله غتعطينا la valeur absolue ديال 2 plus moins 1 plus m carré sur racine de 1 carré plus 1 carré. donc 2 plus moins 1 هو 1، تخرج لنا الفالور absolue ديال 1 زائد m أس 2 على جذر جوج. هاد القيمة المطلقة بيسكو هاد لا فالور اللي لداخل إلي بوزيتيف، دونك غتعطينا 1 plus m carré على جذر جوج. دونك حنا لقينا لا ديستونس. دابا غادي نرجعو للفكرة ديال أن لا دروات دي شناهي الطبيعة ديالها مع هاد أوميغا. قالك il coupe en 2 points. كون قالوا لنا ما ماسة لا طونجونت، غناخدو هاد لا ديستونس وغنديرو ايكال ا 2 غاسين دو 2، غنقلبو على لا فالور دو ام. اما دابا قالوا لنا ما ماسة، قالنا الان تتقطع الدائرة في نقطتين مختلفتين. دونك غادي نحاولو نقلبو على لي فالور دو ام، علما ان لا ديستونس بين اوميغا و دي صغر من 2 جذر جوج. دونك هاد لا ديستونس صغر من 2 جذر جوج، يعني هاد النتيجة اللي خرجت لنا صغر من 2 جذر جوج. بيسكو هاد راسين دو 2 اللي لتحت إلي بوزيتيف، دونك عندي الحق نضرب هنا، ندير لو برودوي اون كخوا مكاينش مشكل. غتخرج لنا 1 بلس ام كاري صغر من هادي. فاش غنضرب 2 جذر جوج في جذر جوج غتعطيني 2 في 2 هي 4، دونك غتعطينا 4. غنحولو الان هنا غتعطينا ام كاري صغر من 3. حنا كنعرفو ان الا كان اكس كاري صغر من ما par exemple a وكان هاد ال a positif, alors x il est compris entre moins racine de a et racine de a إلا كان ال a positif. donc في هاد الحالة m كاري صغر من 3، يعني m محصورة قطعا بين ناقص جذر 3 و جذر 3. donc شنو هما لي فالور دو m باش يكون d كيقطع الدائرة في 2 بوين، جوج نقاط ديستانكت. هو خص الشرط ان لا ديستونس تكون صغر من الشعاع، بمعنى خاص ام تكون بين موان غاسين دو 3 اي غاسين دو 3 بوغ هاد لا ضربات هادي. دونك الجواب الان لونسومبل دي نومبر ريال ام ساشون كو لا droite découpe le cercle en 2 points distincts هو الانترفال موان غاسين دو 3 غاسين دو 3. B. Résoudre graphiquement le système suivant. On a le système composé de deux inéquations. La première inéquation et la deuxième inéquation. Donc on a le repère. بالنسبة la première inéquation كنلاحظوا بأنه جات منين من le cercle. هذه l'équation du cercle oméga. donc هنا ملي كتكون égal هاد l'équation égal كنقولوا c'est un cercle. donc في هذه الحالة غادي نرسموه هو le cercle de centre oméga 2 moins 1 de rayon de racine de 2. هاو رسمناه. هنا ملي عندنا عطاونا أصغر أو تساوي، دونك هنا ملي كيكون أصغر أو تساوي، وكاين الحالة ديال أصغر وكاين الحالة ديال أكبر أو تساوي وأكبر. دونك ملي كنقولوا أصغر أو تساوي كنعنيو القرص المغلوق، بمعنى غنقولوا سي لو ديسك فيرمي. اش كتعني لو ديسك فيرمي؟ يعني داخل الدائرة مع الدائرة.
لداخل الدائرة اللي هو القرص لو ديسك فيرمي. ملي كيكون أصغر قطعا كناخذو فقط داخل الدائرة فقط، هنا ما داخلش هذا كنسميوه لو ديسك اوفير. دونك ديسك فيرمي، ديسك اوفير. اوفير يعني يحذف منه لو كونتور الدائرة. إلا سمعنا أكبر أو تساوي صفر يعني خارج الدائرة بلس الدائرة، لأن ديك تساوي هي اللي كتعطيك الدائرة، وإلا كانت أكبر قطعا تنقولو خارج الدائرة. إذا في هذه الحالة شنو عندنا؟ عندنا أصغر أو تساوي، يعني عندنا تساوي عندنا أصغر، دونك عندنا الدائرة وعندنا داخل الدائرة. دونك هنا سي لو ديسك فيرمي هو هذا، يعني لو كونتور ديال الدائرة داخل بالإضافة داخل الدائرة. من بعد غادي نمشيو لهاد ليكواسيون هادي غادي نردوها بعدا ايكواسيون تعطينا ايكالا زيرو. هادي شناهي؟ هادي هي ليكواسيون دو لا دروات دي فاش قلنا اكس بلس ايكغيك بلس ام كاري ايكالا زيرو. هادي لا فالور دو ام هي 1. مزيان. اذا هادي سي ليكواسيون ديال دروات. باش نرسم اون دروات كنختار اكس، كنختار من عندي اكس ونبحث على ايكغيك ولا العكس. دونك هنا سي جو برون اكس ايكالا 1، 1 بلس 1 هي 2، y غتكون موان 2. دونك غادي نمثل لو بوين دو كوردوني 1 موان 2 هو هذا. عاوتاني بوغ x ايكالا 0 y ايكالا موان 1. إلا درت هنا 0 0 بلس 1 هو 1، إلا حولتو غيولي موان 1. دونك دابا 0 موان 1 هو هذا. مزيان. دونك غناخد لا دروات، غنطراسي على دروات دي. هادي لا دروات دي بوغ m ايكالا ا 1. وراه قلنا سابقا بأنه si m est compris entre moins racine de 3 et racine de 3 la droite il coupe le cercle en 2 points. لاحظوا هي راه كتقطع السيركل في 2 بوين. مزيان. دابا غادي نرجعوا لهاد الرمز هذا. دابا عندنا أكبر قطعا، يقدر تكون أكبر قطعا أكبر أو تساوي، أصغر قطعا أصغر أو تساوي. في هذه الحالة كنتكلموا على لو دومي بلون، لو دومي بلون نصف المستوى. دونك ملي كيكون واحد لا دروات كنرسموها في المستوى كتقطع لنا المستوى لدو بارتي، دومي بلون ادروات دومي بلون اغوش. دونك انا باش نعرف لو دومي بلون اللي غنشتغل فيه اش كندير؟ كنمشي لو بوين او حيت هو لو تري سامبل دو كوردوني 0 0 باش نفهمو، لان غنركزو حنا على هذا. دونك الا درنا 0 0 اش كيبقى هاد العدد اللي كيكون في الاخر. هذا الا كان بوزيتيف سا فو دير كو او ابارتيان لهاد لو دومي بلون، كان هذا نيجاتيف سا فو دير كو لو او نابارتيان با او دومي بلون. دونك انا فاش غادي نجي نخدم ب 0 0 ها هي تعطيني 1. دونك بوغ لو او الي بوزيتيف سا فو دير كو هاد لو دومي بلون هو هذا اللي كيحتوي على او، ماشي التحتاني الفوقاني. من بعد هنا قلنا اش كتعني اكبر. دابا اكبر قطعا هو هاد لو دومي بلون بريفي دو لا دروات، يعني هاد لا دروات هادي اللي غنرسم دابا ما داخلاش، ولكن الا درنا سوبيريور و ايكال 0 لو دومي بلون افيك لا دروات. الا درنا انفيريور ستريكتومون ناخذ لو دومي بلون اللي لتحت بريفي دو لا دروات، والا كان انفيريور و ايكال كناخذ لو دومي بلون اللي لتحت مع لا دروات. اذا في هذه الحاله شنو هو لونسومبل دي سوليسيون ديال هاد لينيكواس ديال هاد لو سيستيم غرافيكمون؟ هو لانترسيكسيون ديال لو ديسك فيرمي ديال هذا. دابا هذا هو لو ديسك فيرمي كامل، يعني الدائره مع داخل الدائره مع هاد لو دومي بلون اللي الفوق بريفي دو لا دروات دي. اذا دابا شنو هو التقاطع ديالنا؟ هو اول حاجه هو هاد لو كونتور هذا، ها هو غندوزو عليه دابا، هو هذا ديال الدائره هاد لو كونتور، ها هو هذا الشيء اللي غنرسم راه داخل في لينيكواسيون الاولى وفي الثانيه. كذلك هادشي اللي لداخل حتى هو. حاجه اللي خصنا نعرفو ان هاد لو سيغمون هذا راه ما داخلش، هاد لو سيغمون هذا ما داخلش. علاش؟ حيت هو بريفي. هنا شفتوه ها هو بريفي، حيدناه، الهضروات تحيدات دونك لو سيغمون تحيد. دونك لانترسيكسيون ديال هاد جوج ديال لي فيغور بوغ ريزودر غرافيكمون هاد لو سيستيم ها لونسومبل لي سوليسيون هو هذا اللي وضحت لكم. هو هاد القوس الكبير ديال الدائره بالاضافه الى داخل هاد القوس.